اهلا بيكم في فيديو جديد من فيديوهاتنا. فيديو النهارده هنتعلم مع بعض ازاي ننطق letter A. اول حاجه هو اسمه letter A. اول حاجه بعملها بحط لساني في سناني اللي هنا دي اللي تحت، اوكي، ودروب ماي جا، بوقع فكي تحت، فبقول ايه A. ما اسموش حاجه تانية. A بابا سماه A. حلو. طيب بيطلع صوت؟ زي ما كل واحد فينا ليه اسم وكمان ليه نبرة صوت، هو كمان ليه نبرة صوت. letter A makes sound a sound، يبقى A makes sound a sound، اوكي. طيب زي ايه؟ زي مثلا word and ambulance، ambulance، alligator، alligator، axe، angry، angry. يبقى هو اسمه letter A. مفيش هوا، ما بقولش ايه ولا اي حاجه تانية، هو اسمه A make sound a sound.